الزبادو يا حبايبي، طبعا المانجا دي انا كنت شايلاها في الصيف، كنت مخزناها عندي في الفريزر عشان برضو كانت هتنفعني برضو في يوم زي ده. دول هنضربهم، ودي هقطعها كده واحطها زي قطع في ايه، في قلب الزبادو. وهنا واحدة زبادي، لو عندك زبادي وعاملاه في البيت ممكن، او لبن عايزه تستغنى عن الزبادي وتحط لبن ممكن. ودي فانيليا، ودي 4 معالق سكر، و3 معالق لبن بودره، اللي مش حابب ما يحطش ممكن. وهنا كوبايه ميه، ودي كريم شانتيه بس انا مش هحطه، هستغنى عنه. المره اللي فاتت عملته بالفراوله، حطيت الكريم شانتيه، انا هستغنى عنه. اعرفكم بس ان ممكن تستغنى عنه، ممكن تحطيه. اول حاجه انا هبدا بسم الله وهحط كله هنا. بصوا نحط المانجا. انا حطيت المانجا، هي مش فكه قوي بس ممكن تتضرب. كوبايه الميه، واللبن البودره، مش حابين ممكن تستغنى عنه. السكر، انا حاطه 3 4 معالق مش كتير يعني. وكوبايه الزبادي، لو عندك زبادي بيتي ممكن، لو عندك لبن قطع برضو ممكن، يعني في الحالتين ده ممكن وده ممكن. عايزه اوفر لكم على قد ما اقدر. زبادو المانجا ده جميل قوي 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 قوي. طفلك هتحبوا، ان الاطفال كلها بتحب حاجه المانجا بصراحه. واحط ايه، رشه فانيليا كده عشان بس تدي ريحه. انا هضربهم بقى في الخلاط وهرجع لكم تاني. طبعا انا هزوده ايه، الكميه الغذائيه، ممكن تزوديه ميه بس انا هزوده حبه اللبن الصغيرين دول. بصوا بتاع معلقه اللبن، واحط عليه ايه حوالي معلقه سكر تاني، ان تلاقيته عايز سكر عشان الكميه كبيره. بس كده هضربه بقى تاني وارجع لكم. بصوا انا ضربته، بصوا قوامه حلو قوي، جميل قوي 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 قوي، احسن من بره ومثال المحلات واحسن من المحلات. هنقطع بقى ايه المانجا. بصوا اقطعها صغيره كده عشان ايه، كده. انا كده ضربتها بقى في خلاط كويس قوي. هحط بقى ايه قطع المانجا دي متقطعه، حابين تستغنوا عنها براحتكم بس تبقى جميله قوي. ونحط مثلا ايه حبه كده كده اهو. اللي حابب، مش حابب براحته، بس بتدي طعم جميل. نصب بقى، نبدا بقى من هنا. بصوا الله الله يا حلاوتك، الله. شايفين طبعا بالنظافه والحلاوه دي اتحدى اي حد يقول لي اجيبها من بره، هزعل منه اللي هيقول لي انا هجيب الزبادو من بره. يا سلام استاذه يا طماطم. بصوا الجمال، بصوا الجمال والحلاوه. بصوا اتفضلوا بقى بجد، اتفضلوا والله. عندي مانجا كتير في الفريزر، هطلع واعمل لكم مش كلام. حاجه اخر حلاوه، حلاوه يا حلاوه. نحط ده عشان محدش يزعل يقول لي ناقص هنا بق. بس حبايبي وصفتنا خلصت، اتمنى تجربوها بالطريقه دي هتعجبكم قوي. ايه رايك يا هدى؟ تسلم ايدك. ماشي يا هدى. ايه رايك يا ملك وندى؟ حلو. انتوا ضيفوا عندنا النهارده، كنتش عايزه اعملها وانتوا موجودين، بس يلا بقى عشان خاطرهم هم بقى اعملها وخلاص. احنا هنشربها دلوقتي. ما اشربوها حالا. حلو. بصوا يا حبايبي تنفعكم في السحور، جميله جدا في الحر.